36 سنة ماشي مزوج خو، ماشي مزوج 36 سنة. انا نسحق خدمة انتيك خويا، نقعد نجري مور الحليب والسكر، ما نتزوجش يا خو، نتزوج باش نتمرمد، ما نجيب بنت الناس ما نحصل بها خويا العزيز. علاه نقعدوا هكذا ومن بعد تقول لي الحراقه. انا باك عندي شوية ايمان، كاين ناس تاقي ربي على بالها بلي الحراقه هذه حرام وعفسه حرام، mais بصح كاين ناس، كاين الله غالب ضعيف يا خو، ضعيف. تروح تقول له نروح حراقه يقول لك هاي نروح البلاد، نحصلوها غير في البلاد. لا، حصلوها في العباد ماشي البلاد. البلاد لاباس بها وغنيه، و58 ولاية 48 ولاية كاع دارت الثورة، وكاع نسالوا، وكاع لازم نعيشوا مليح وقعدوا هنا في بلادنا خويا. بلادك وطنك، ونقعد هنا ومن هنا ماذا بيا هنا توفر لي خو، ما نروحش حراق. انا واش دخلني في الاوكراني، واش دخلني في الروس ومن هنايا؟ علاش تحكوا لنا غير على الحرب يا خو؟ غير الحروب ما نعيشوش حنايا. عشنا 54 ومن بعد 82 ومن بعد احنا في الاوكراني والروس. حنا شعب جزائري خو، حنا نحبوا نعيشوا مليح. حنا رانا في حرب خو، حنا نحاربوا الحليب، نحاربوا الخبز، الزيت، او جاي رمضان او جاي واسمو، الناس تعاني خو. حنا ماناش عايشين، حنا مازلنا في حرب خو. الشعب الجزائري مازالوا فيه، انت عايش مليح، عندك سكنك ساكن مليح، راك خدام خو. الشعب راهو ياكل في الشعب يا خو. خمم على روحك يا خو، خمم على الشعب الجزائري est-ce que جاي رمضان. علاش حنا نخمو رمضان؟ ناس تخبي في القارص، ناس تخبي في واسمو، او جاي رمضان. شوف الناس لا est-ce que راهي عايشه انتيك. هنا في الجزائر هذه هي الحرب، لازم نحاربوا حنايا كي تعيش انتيك.